بالنسبة la salade اللي درت للعشاء ديال بمناسبة ديال حلول السنة الجديده، plat اللي الصراحة زوين بزاف، متعدد المذاقات، فيه المالح، المذاق اللي مالح وفيه المذاق اللي salé sucré، جا واعر البنات. بالنسبة للطبق الاول، بالنسبة للطبق الثاني راه درت المملحات، جاو زوينين بزاف. وحتى فكرة هكذا الا كان عندكم شي مناسبة مع ال gâteau royal. السلام عليكم الحادقات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كنتمنىكم دائما تكونوا في احسن الاحوال. سنة سعيدة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم بغيت ن partager معكم هاد la salade اللي درت، جات واعرة البنات، كنتمنى تكون فكرة للعشاء ديالكم. اول طبق هو درت خيزو julienne، ال mangue قطعته مربعات، شوية ديال الزبيب وشوية ديال الكركاع، واحد المعلقة صغيرة ديال السكر حبيبات اللي هو السكر سنيده مليحة، وعصير ديال الحامض، وغنخلط كل شيء. كتجي هذه شلاضه ديال salé sucré. بالنسبة للشلاضه الثانية درت ليها هذيك les pâtes ديال ال rossoul، سلقتهم في الماء والملحه وخليتهم حتى تسقطروا، وغسلتهم بالماء بارد bien glacé، ودرت ليه المايونيز، شوية ديال دانون مسوس، الذرة معلبه، الطون من النوعية المزيانه، شوية المعدنوس مليحة وشوية البزار والعصير الحامض. بالنسبة لهاد الشلاضه الثالثة درت ليها خيزو البطاطا والجلبانه، بخرتهم صافي، ودزت عليهم شوية ديال الذرة، شوية ديال البيض مسلوق محكوك، والمعدنوس، المايونيز، الملحة، البزار، وشوية ديال الكمون، وخلطت الكل. بالنسبة للرابعه، شلاضه الرابعة درت لها الباربه، البصله مقطعه، شوية المعدنوس، عصير ديال الحامض مليحة، وشوية ديال البزار. وبالنسبة للشلاضه الخامسة درت ليها اللوبيا مبخره، صوتيتها بشوية ديال الزيت البلدية مليحة، شوية البزار، الثومه بزيت، وشوية ديال المعدنوس صافي. وغنزين بال cerises والذرة طويلة، وشوية ديال la dinde fumée، والبيض ديال السمان. البنات درت لكم هاد ال plat بعجاله، صدقوني البنات هاد الشلاضه اللي درتو بهاد التتبيله اللي درت البنات، هادو راه كتخرج في les commandes، خصوصا البنات اللي كيشدوا les salades في les commandes ديالهم. هاد ال garniture اللي درت في هاد الخضرة هادي راه واعرة وزوينه، وكتجي حتى سلطة منعشه، وكتجي حتى في البرد. لا لاحظتوا البنات راه ما درتش شي حاجة باردة، كلشي مبخر، كلشي كيتحط شوية دافي. هنا البنات غنخلط كل ال bol، كل شلاضه درتها في ال bol، وغنخلط الكل مزيان وغندريسيه. بالنسبة هنا لكم الاختيار، انا درت بلاطو كبير ديال الشوا ovale كبير هو اللي غن présenter فيه. ممكن ت présenter فيه هاد الخضر، هاد الشلاضه هادي، وتزيدوا معاهم المملحات. انا ما درتش هاد الشيء، درت كل واحد وغن présenter بوحدو. بالنسبة للخضره غن présenter ها هكذا في ال plat ديال الشوا، فرشت ليه ال fraisier اولا الخص، هاد ال fraisier هذا بعد ما غسلته مزيان البنات، وتغسلوا هاد الخص هذا ال fraisier راه كيكون فيه شوية ديال التراب، غسلوه مزيان ونشفوه صافي، ودورته على ال plat ديالي وغنبدا ن présenter في الخضرة. المهم الخضرة جات خطيرة البنات، المذاق le goût واعر. بالنسبة لهاد les pâtes هادو ال rossoul راه ما درتش المايونيز، يعني خرجت على المعتاد، درت معلقه ديال المايونيز ودانون perlé مسوس، كيجي ولا اروع في بلاصة الروز. وكنخرجوا على كيف ما قلت لكم الروز اللي انا دائما كنديروه، انا درت les pâtes ال rossoul، ممكن نتوما ديروا اي les pâtes بغيتو، او لا ديروا القمح او لا الروز. المهم تابعوا معايا ال présentation حتى الاخر. البنات دريسيت هاد المملحات. درت بسيطلات ديال الدجاج مشوي، درت les nems ديال الخضر يعني végétal ب champignons fraîches، ودرت حتى les quiches بال thon. بالنسبة لهاد المملحات البنات كلهم بارطاجيتهم، فايت بارطاجيتهم معكم في القناة في الايام ديال رمضان كنديرهم. صدقوني هاد البسيطلات ديال الدجاج مشوي ب sauce blanche كتجي خطيرة ولذيذه. هنا البنات درت المملحات اقتصاديين، يعني شي حاجة بحال البسيطلات بالدجاج. بالنسبة les nems راه كيف ما قلت لكم درتهم végétal خاصين غير بالخضره، بواحد la garniture اللي هي زوينة بزاف، وفيهم ال champignons frais يعني شامبينيون خضر ماشي المعلب، وزدتهم les quiches اللي كيجيو لذاذ بال thon، وهكذا كيجيني plat اقتصادي وكيشبع. وهنا البنات حطيت العشاء، يعني بريزونطيت العشاء، كنتعشاو وحنا هنايا كنتفرجوا في السهرة. الصراحة ممتعة، جابوا فيها الشعبي، المهم عجباتنا varié. كنت هنا انا ووليداتي، الزوج ديالي، صاحبتي، الاخت ديالي، وكنا في واحد الجو اللي هو كيف ما قلت لكم عائلي، وضحكنا نشطنا صراحة. بنات شلاضه عجبات ولادي بزاف بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا راه فيها salé sucré بالنسبة لل mangue مع خيزو والزبيب والكركاع، ممكن تعوضوه بالاناناس. بالنسبة لل plat ديال المملحات البنات رائع واقتصادي وماشي شي تكلفة اللي هي كثيرة. بالنسبة للغدا راه البنات راه درت الرفيسه. والمهم تبعوا معايا السهرة. الشعبي عبد الله الداودي غنشوف هادشي. بغيت تبقى حيه ليا وبغيت فلوس ما بغيت فيلات، بغيت الوالدة تبقى في الحياة. مشينا واحد جوج ثلاثة، وما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، بغيت تبقى حيه ليا وما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، بغيت تبقى حيه. عبد الرحيم كلمة خويا، كلمة خويا، كلمة خويا نعاود ليه. كلمة خويا، كلمة خويا نعاود ليه. زوينة العرفة. مشاهدينا بقات فقط ثواني قليله باش نستقبلوا السنة الجديد 23 اللي كنتمناو ان شاء الله هنا التنازلي 10 2 لجميع المغاربة داخل وخارج ارض الوطن. بغيتو عبد الله الداودي. وهنا البنات ودعنا سنة ديال 2022، ودعناها بالمر ديالها والحلو ديالها. فقدت فيها حويجات زوينين، طعم الام والاب والاخ. الحمد لله، لله ما اعطى ولله ما اخذ، والله يجعل العوض في وليداتي والزوج ديالي والعائلة ديالي. هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، واللي ميتين الله يرحمهم. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى السنة ديال 2023 تدخل علينا بالصحة والسلامة، وتدخل علينا بالفرح، وتدخل علينا بالسعادة وبالصحه، هي كل شيء، وبالرزق وكل المتمنيات. والى اللقاء، بسلام عليكم.